الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد، فمرحبا بالإخوة والأخوات. نستكمل ما قد بدأناه في هذه الدورة المباركة. أخذنا أول يوم قضية فقه الخلاف، وتاني يوم في الدورة بدأنا في قضية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، واليوم أستكمل إن شاء الله بقية قضية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ذكرت فيما سبق أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر له 4 أركان. عليكم السلام. الحسبة لها 4 أركان. الاحتساب، وده الحمد لله انتهيت منه المرة السابقة. المحتسب والمحتسب عليه ومادة الحسبة. فاكرين حاجة من الكلام ده يا جماعة؟ فاكرين حاجة من اللي قلنا ده؟ احنا قلنا الاحتساب، عملية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لها 4 أركان. يا ابني انت قاعد عندك كده ليه؟ قاعد كده ليه؟ لا مش هينفع، تعالى نقوم. تعالى عشان توجع رقبتك عندك كده. نركز معاك وانت. قلنا قضية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بتنقسم ل4 أركان. في شخص بيرتكب المنكر، وفي شخص هينكر عليه، وفي بينهم منكر، والموضوع ده كله بنسميه إنكار. فهمتوا حاجة؟ في شخص بيرتكب المنكر، ده المحتسب عليه. في شخص هينكر عليه، ده بنسميه الايه؟ المحتسب أو المحتسبة. وفي منكر، دي بنسميها مادة الحسبة. شرب الخمرة، شرب السجاير، الغناء. العملية دي كلها العلماء بيسموها عملية الايه؟ الاحتساب. قلت الاحتساب ده هنتكلم فيه في 6 نقاط، وانتهيت منهم المرة السابقة. أهميته 2، حد فاكر؟ حكمه 3، مراتبه 4، درجاته 5، آدابه 6، شبهاته. خلاص كده؟ الحمد لله انتهينا من الركن ده المرة السابقة. هبدأ اليوم. المرة اللي فاتت انا كنت حاطط الميكروفون، كل الموبايلات الزجزاج بتاعته مبوظه الصوت، فانا يعني انا اعمل ايه دلوقتي؟ ما تهوش هتلاقي على البتاع وجنبه موبايلات كل شويه، مش حد كان شغال يرين كل يعني قول لي اعمل ايه؟ مش فاهم. الميكروفون على الجهاز هنا؟ وجنبه جهاز ماشي. الصوت كله بتاع الميكروفون. حاضر يا مستر، حاضر. اليوم ان شاء الله هبدأ في ركن المحتسب. ذكرت لكم المرة السابقة ان المحتسب يشترط فيه 6 شروط. حد فاكرها؟ الإسلام، التكليف، ده 2، 3 العلم، 4 القدرة، 5 العدالة، 6 التولية، يعني الإذن من الإمام. تعالوا ناخد الشروط دي بقى نتناولها مع بعض. ونفس الشروط دي كما تنطبق على الرجال تنطبق على النساء. الإسلام رجالا ونساء. تقصد ايه بالشروط دي؟ لا ركز معايا حضرتك والاخوات كذلك. يعني ايه يشترط في المحتسب ان يكون مسلم؟ ابسط لك الموضوع. الكافر له ان يحتسب، ولا هنقول ما دام ان هو كافر فما فيش بعد الكفر معصيه؟ بمعنى في واحد مسلم بيشرب سيجاره، واحد مسلم بيسمع أغاني، وفي واحد نصراني جاره ما بيدخلش وشايف ان التدخين حرام. خلاص؟ هل من حق النصراني دوت اللي موجود عندنا هنا لما شاف المسلم بيشرب سجاير، هل من حقه ان هو يقول للمسلم التدخين حرام عليك؟ ولا هنقول خلاص هو الراجل كافر هيقول للناس حرام عليه ليه؟ انتوا فاهمين الموضوع ولا مش فاهمين؟ لسه ما استوعبتوش الموضوع قوي. يعني يا جماعه الكافر اللي بيشوف منكراته وما بينكرهاش هيجازى على ذلك عند الله، ولا عشان هو كافر خلاص؟ فهمتوا الموضوع كده؟ اللي هنقوله دلوقتي لا،
ده الكافر كما سيحاسب على كفره، لا ده هيتحاسب على المنكرات اللي بيشوفها وما بينكرهاش. تقول لي ده ايه المصيبه دي بقى؟ يعني هو مش كفايه ان هو كافر؟ ما هو دي بقى المشكله. هي المشكله ان انا قلت لك الرسول صلى الله عليه وسلم قال من راى منكم ايه؟ منكرا، وقال من راى ايه؟ منكم. طب انت عندك ادله ان الكافر ما يعني يجب عليه او سيجازى عند الله لو ما انكرش المنكر؟ هبسط لك الموضوع اكتر برضه. الاسلام ده شرط صحة ولا شرط وجوب؟ بمعنى الكافر ده يجب عليه ان هو ينكر ولا لا يجبش عليه؟ خلي بالك انت بتقول يجب عليه، لا هو ما يجبش عليه لانه ايه؟ كافر، وفي نفس الوقت هيعاقب لو ما انكرش. طب ليه؟ عشان هو كافر. طب ايه المطلوب منه؟ ياتي بشرط الصحه. هو ايه شرط الصحه؟ الاسلام. واحد قام من النوم جنب، وقع في مشكلتين، لم يصلي وهو جنب، ينفع يصلي من غير ما يغتسل؟ طب لو صلى من غير ما يغتسل يقبل منه ولا ما يقبلش؟ ها؟ لا يقبل. طب عشان يصحح الوضع يصلي ولا يغتسل؟ ها؟ يغتسل الاول ثم بعد ذلك ايه؟ طب لو لم يغتسل ولم يصلي هيقسم على الاثنين ولا على حاجه واحده؟ هو هنا كده بالضبط. فهمت كده؟ فده لما يشوف المنكر وما ينكروش هيقسم عند الله، رغم ان هو لو انكر مش هياخد منه مش هياخد حسنات. طب ليه؟ عشان الايه؟ الكفر اللي موجود. طب انت جبت الكلام ده منين؟ ربنا سبحانه وتعالى بيقول لنا في الايات والذين كفروا وصدوا عن سبيل الله. ده هم كفار اصلا بس ارتكبوا معصيه مع ان هم كفار. انا لسه بادئ اللحظه دي. معانا حامد اهو. اهلا كده اطلع اتعامل. هم قاعدين من ساعتها وسمعوا الدرس اللي قبل ده. طب اهو حامد اهو، خد حامد اهو تخليه يتعامل، او عمرو اهو. اهلا كده. طيب خلاص مش مهندس موجود اهو. انا لسه بادئ دلوقتي اهو يا دكتور. اللحظه اهي. لا ده من باب بس علم الوصول زي الجواب كده. ها بنقول والذين كفروا وايه؟ يعني هم كفار وارتكبوا مصيبه. ايه هي المصيبه دي؟ صدوا عن سبيل الله. ربنا قال ايه؟ كمل الايه كده. زدناهم عذابا فوق العذاب. وضحت كده صح؟ طب ليه ربنا زودهم عذاب فوق العذاب؟ يعني هم كده كده هيعذبوا عشان كفار، بس هيعذبوا كمان علشان ايه بقى؟ يبقى انا فهمت منها ان الكافر مع انه هو كافر لو عمل معاصي هيعاقب عليها عند الله غير كفره. وبالضبط ترك انكار المنكرات معصيه ولا مش معصيه؟ مش معصيه. ومن ثم الكافر سيعاقب على عدم انكاره المنكرات بالرغم ان هو ايه؟ تقول لي طب ما هو ينكر. اقول لك ما هو مشكلته ان هو ايه؟ كافر. مشكلته ان هو ايه؟ عشان يقبل منه لابد ان هو ايه؟ يعني عشان ما يتحاسبش عند ربنا لابد ان هو يجيب شرط الصحه اللي هو الايه؟ كده انا حسمت ان يجب عليه ولا لا، وحسمت يقبل منه عند الله ولا لا. السؤال بقى الاخير، يقبل منه في الدنيا ولا لا؟ ركزوا معايا. انا اتكلمت في كام نقطه؟ 3. يجب عليه ولا ما يجبش عليه؟ ما يجبش عليه. ما يجبش. يجب عليه شرط الصحه. يقبل منه عند الله ولا مش هيقبل منه عند الله؟ مش هيقبل منه. طب يعاقب على ترك انكار المنكرات ولا ما يعاقبش؟ يعاقب. طب عشان يصحح الوضع ده كله يجيب شرط الصحه. حسمت انا النقاط دي كلها. لسه نقطه واحده بس، يقبل منه في الدنيا ولا ما يقبلش؟ بمعنى كافر انكر على مسلم، ينفع المسلم يقول له
بما ان انت كافر مالكش حق تتكلم معاه؟ لا، اكتب عند حضرتك يقبل منه في الدنيا، وطاعته في ذلك طاعة لله، لأنه أمر بطاعة الله. يعني أفهم من كلام حضرتك حكم طاعة الكافرين؟ طاعة الكافرين في الكفر كفر، وفي المعصية معصية، وفي الطاعة طاعة. فهمت حاجة؟ طاعة الكافرين في الكفر ايه؟ كفر، وفي المعصية معصية، وفي الطاعة طاعة. ما هي اهي. طب ايه دليلك؟ والله الرسول صلى الله عليه وسلم لما كانوا بيتكلموا معاه في صلح الحديبية قال كلمة، قال والله لا يعطونني خطة يعظمون فيها حرمات الله إلا أجبتهم. ده دليل اهو ان نقبل منهم الدعوة للطاعات في الدنيا ولا ما نقبلش؟ نقبل. ومن ثم حديث النبي عليه السلام عن حلف الفضول. عارفين حلف الفضول؟ حلف الفضول ده اتعمل ايام الكفار. الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول لقد شهدت في دار عبد الله بن جدعان حلفا لو دعيت الى مثله في الاسلام لاجبت. يعني جماعه كفار اتحالفوا على رعايه حقوق الانسان. على فكره هو ده حلف الفضول بالتعبير المعاصر، منظمه حقوق انسان، اي حد ينظلم نرجع له حقه. فالرسول صلى الله عليه وسلم حضره وقال ده لو انا حصل الكلام ده في الاسلام هعمل ايه؟ يعني الدوله الاسلاميه ينفع تكون عضو في منظمات عالميه لحقوق الانسان؟ ينفع بهذا الحديث. ينفع المسلمين يتحالفوا مع الكافرين في طاعات؟ ينفع. ينفع. فلو دعانا الكفار الى طاعه ينبغي علينا ان احنا ايه؟ نستجيب. بنستجيب للكفار ولا بنستجيب لطاعه الله؟ ده الشرط الاولاني. الشرط الثاني التكليف. التكليف هفهم منه ان انا بتكلم عن البلوغ والعقل. كلمه تكليف يعني بلوغ وعقل. طب ضد البلوغ الصغر، وضد العقل الجنون. يعني البحث اللي موجود معانا دلوقتي، الصبي يجب عليه ان هو ينكر ولا ما يجبش؟ لا يجب. لانه صبي، طفل لم يكلف. هتوجبها عليه ازاي دي؟ لا ده لسه هجيبها دلوقتي، بس هو ما يجبش عليه. خلاص كده. المجنون يجب عليه ولا ما يجبش؟ ما يجبش. يبقى احنا حسبنا ان هو يجب عليهم ام لا. بقي لنا ان نحسم يصح منهم ام لا. كلمه يصح يعني يقبل دنيا واخره ولا لا. خلاص كده. يصح منهم لو انكروا ولا ما يصحش؟ لا هيصح. يعني لو صبي طفل صغير ابوه مربيه كويس، شاف راجل كبير بيشرب سجاير، بيقول له يا ابني روح هات لي علبه سجاير، قال له يا عمو السجاير دي حرام، بابا قال لي كده وحرام عليك تعمل كده. هل الكبير ده اللي بيرتكب المنكر ده يقول لا انا مش هستجيب للكلام ده علشان ده انسان صغير، ولا انت بتنظر للكلام بغض النظر عن اللي قاله؟ ما تنساش اللي قبلها انت بتنظر للكلام برضه، وهو كان كافر اللي بيكلمك، فانت بغض النظر عن اللي بيتكلم، بس اللي بيكلمك ده يأمرك بايه؟ بطاعه. فالطفل ده ساعتها بيأمرك بطاعه ولا بمعصيه؟ بطاعه. يبقى لا يجب عليه. طب يصح منه دنيا واخره ولا ما يصحش؟ يصح. طب هيصح منه دنيا بان انا استجيب له، طب هيصح منه اخره ازاي؟ له عند الله. طب يعاقب لو ترك ولا ما يعاقبش؟ لا يعاقب، لانه اصلا ايه؟ لا يجب عليه. اظن اذا كنا الكلام ده كده في الصبي هيبقى من باب اولى الكلام على المين؟ على المجنون. لكن هنا نقطه بقى، انا بقول الصبي لا يجب عليه، لكن ممكن تكتب عند حضرتك يستحب لمن يربيه ان يربيه على الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. يستحب لمن هو مسؤول عنه ان يدربه على الحسبه، بين قوسين كده او بين شرطتين، في الامور الظاهره المعلومه. دليلك قول لقمان لابنه يا بني ايه؟ وامر بالمعروف وانهى عن الايه؟ عن المنكر. طبعا انت حضرتك هتعلم ابنك ينكر. اوعوا تفهموا غلط، انا ما بكلمكش ان الطفل بيعمل معصيه وانا هنكر عليه، لا،
ده انا بكلمك ان انت هتعلم الطفل ان هو ايه؟ ينكر. يعني الان الطفل محتسب ولا محتسب عليه؟ محتسب. لسه انا هتكلم عنه اللي بيقول محتسب عليه عشان لما دايما نشرح الاخوه بتخلط. لا انا بكلمك الان ان الطفل بيقوم بدور الايه؟ هل يجب عليه؟ لا. طب يستحب؟ جبت كلامك منين؟ من موقف سيدنا لقمان. فالطفل اتعلمه لما يشوفش حد بيصلي تدربه على الكلام ده. طب ليه؟ عشان لما يكبر يبقى الموضوع عنده ايه؟ طبيعي. لما تشوف حد من زمايلك بيعمل حاجه غلط قول له دي غلط، دي ربنا لا يحبها، دي حرام. انت هتستفيد ان انت في نفس الوقت بتربيه هو على ان ده حرام، وهتستفيد ان انت بتدربه ان هو مع مرور الوقت لا يمكن له ان يرى المنكرات في واقع المسلمين وايه؟ ويسكت. نعدي على العنصر اللي بعده او النقطه اللي بعدها. العلم. معلش، ضد العلم ايه؟ الجهل. هو انت لازم تفهم انا بشرح في ايه بالضبط. انا بقول لك يشترط في المحتسب ان يكون عنده علم. هيبقى السؤال مباشره، طب افرض ما عندوش، افرض ما عندوش وشاف منكر، يجب عليه ان هو ينكره ولا ما يجبش؟ ايه رايكم؟ الجاهل، الشخص الجاهل لو شاف منكر قدام عينيه يجب عليه ولا ما يجب ان هو ينكره ولا ما يجبش؟ هتقول لي هنا بقى هقول كلام مهم، ان انا افهم من كلام حضرتك ان الدين فيه نوعين من المسائل، صح؟ ممكن تكتب الكلام ده. المسائل في الدين نوعين: مسائل ظاهرة يعني معلوم حرمتها، ومسائل خفية يعني غير معلوم حرمتها. المسائل في الدين نوعان: مسائل ظاهرة معلوم حرمتها، ومسائل خفية غير معلوم حرمتها. النوع الأول من المسائل يستوي فيه العالم والجاهل. يعني الجاهل يجب عليه أنه ينكر ولا ما يجبش؟ يجب. يعني واحد النهاردة عادي مش متعلم صلى على سطر ويسيب سطر، شاف واحد عاوز يقتل واحد، شاف واحد عاوز يفعل فاحشة بوحدة، هل دي مسائل محتاجة علم ولا كونها منكر معروف لدى كل المسلمين؟ طالما هي معروف حرمتها لدى كل المسلمين يبقى الأمر بيستوي فيها ما بين العالم والإيه؟ يبقى المسائل دي من الدين يجب على الجاهل الإنكار فيها ولا ما يجبش؟ يجب، ولو لم ينكر يأثم. تبقى معانا النوع الإيه؟ الثاني اللي هي المسائل الإيه؟ الخفية اللي محدش عارفها. يجب على الجاهل أن يتعلم، لكن مش هقدر أقول عليه إن هو يعاقب لو ترك مش عارف حاجة أصلا. يعني مثلا 2 سواقين مع بعض من على الموقف، بيقول له ما تجيب حبايه ترمادول، موجوده ليه ولا مش موجوده؟ هو عارف ان السجاير حرام او الاغاني حرام، بس هو ما يعرفش اي حاجه عن الايه؟ عن الترمادول ده. شايف ان هو بيفوق الواحد ما يكون تعبان ولا اخره. احنا بنقول بقى الجاهل يجب عليه انه، على فكره الاخوه مستغربه، لا الجاهل ده انا وانت في الصنف ده. يعني انت برضو عرفت بعض المسائل، لكن ممكن يتعرض عليك مسائل كتيره كده قدام عينيك ما تبقاش انت عارف اصلا ان هي حلال ولا ايه ولا حرام. فانت يجب عليك ان انت تتعلم، عشان لما هتتعلم هتكتشف ان في مسائل فيها خلاف غير سائغ، صح؟ فهتنكر فيه، وهتكتشف ان في مسائل فيها خلاف ايه؟ سائغ. هتنكر ولا مش هتنكر؟ مش هتنكر. وصلت الموضوع كده؟ يعني انت عاوز تقول لي المحتسب، يا ريت نكتب الكلام المهم ده. المحتسب ده يا عالم مجتهد، صح؟ المحتسب ده يا عالم مجتهد، يا اما طالب علم مميز، يا اما انسان طالب علم مميز يعني عمي يعني جاهل. المحتسب واحد من 3: يا عالم مجتهد، يا طالب علم مميز، يا اما انسان طالب علم غير مميز زي وزيك كده، وهو بالضبط بيساوي العمي، بيساوي الجاهل. والله المحتسب ده لو مجتهد، والله بقى مجتهد، لابد ان هو هيبقى عارف المسائل السائغة وغير السائغة، وهيتكلم باللي وصل له. وكذلك المميز. انا محوري كله على مين؟ على عمي. قلت اهو في مسائل الدنيا كلها معروف فيها حرمتها. لو الشخص ده شاف منكر فيها وما انكروش هيأثم عند الله، مش محتاج ايه.
تقارن ما بين كلمة المسائل الظاهرة يعني بيساوي المعلوم من الدين بالضرورة، لا، المسائل الظاهرة في منها معلوم من الدين بالضرورة وفي منها مش معلوم من الدين بالضرورة. خلاص كده؟ ممكن تبقى المسألة حرام بس مش منتشر علمها. طب لو هي مسائل من النوع الثاني بنقول يجب عليه انه يتعلم، ولما يتعلم ينظر خلاف سائغ لا ينكر، خلاف غير سائغ ينكر. الشرط اللي بعد كده القدرة. القدرة طيب يشترط في المحتسب انه يكون قادر، يبقى احنا هنا هنتكلم عن مين؟ عن غير القادر، صح؟ غير القادر ده في الشرع اسمه عاجز. غير القادر ده في الشرع اسمه ايه؟ عاجز. والعاجز ده في الشرع يا اما حسي يا اما معنوي. يعني ايه عجز حسي؟ يعني واحد قاعد في الميكروباص واخلص وفي اغاني شغاله، هيعمل ايه يعني؟ هو عاجز بلسانه، ها؟ بس ممكن يشاور بايده، صح؟ يقول له يشاور له، ها؟ ممكن يبقى اجيب لك له صوره اطرش، هو سامع حاجه؟ مش سامع، في اغاني شغاله بس هو مش معاك، عنده صمم في اذنيه. فده اسمه في الشرع اسمه ايه؟ عاجز. عجز ايه؟ حسي. يعني ايه حسي؟ يعني الآلة اللي ربنا أناط بها التكليف عطلانة. فهمت كده؟ واحد في الشارع قعيد وفي ناس هيقتلوا بعض او واحد يفعل فاحشه وما يقدرش يعمل معاه حاجه. هو يملك ان ينادي على الناس لكن يقدر يمنعها ولا ما يقدرش؟ ما يقدرش. فده اسمه عاجز. عجز حسي. طب العاجز عجز حسي ده يجب عليه الامر والنهي ولا ما يجبش؟ ما يجبش، ده ربنا عذره، صح؟ مش ربنا عذره؟ ليس على الضعفاء وليس على الاعمى حرج ولا على الاعرج، صح ولا لا؟ طب العاجز عجز معنوي. مين هو العاجز عجز معنوي يا جماعه؟ حد يعرف يقول؟ ها، مين هو؟ ايوه، مين هو العاجز عجز معنوي؟ مكره. يعني ايه بقى عاجز عجز معنوي؟ يعني هو معاه لسانه ومعاه ايده ومعاه كل حاجه، بس في واحد بيقول له لو طلعت على المنبر او لو قلت درس في الجامعه هنوديك السجن، فيقوم خايف. ده اسمه عجز ايه؟ صار كانه عاجز، فيسموه عجز ايه؟ معنوي. انتوا فاهمين ولا الدرس مكعبل النهارده شويه؟ انا بقول لك يشترط في المحتسب القدره. سهله واضحه دي. معنى كده ان غير القادر مش هيبقى واجب عليه. طب غير القادر ده اللي هو العاجز، يا عاجز عجز حسي مش هيجب عليه خلاص. طب لو عاجز عجز معنوي حكمه ايه؟ ده اللي احنا هنناقشه دلوقتي باختصار كده. العاجز عجز معنوي ده الشخص ان هو المكره. طب المكره ده يجب عليه الامر والنهي ولا ما يجبش؟ لا، ركز معايا بقى. اول حاجه لابد يكون في شروط للاكراه دي موجوده، ان يكون الموضوع بجد، ما هوش كده يعني ايه، ما حدش بيهدده. ما هو لو بالطريقه ديت كل ما حد يهد على حد ما حدش هيتكلم. لا، العلماء حطوا شروط ان لو الشروط دي اتوجدت فعلا نقدر نقول عليك ان انت ايه؟ مكره. يعني انا اهو بيقولوا لي لو اديت درس او خطبه هنوديك السجن، هنقتلك، هناخد فلوسك، هنضر عيالك. طب ده اكراه معتبر ولا غير معتبر؟ يبقى انت بدأ يظهر قدام عينيك كده ان في حاجه في الشرع اسمها ايه؟ اكراه ايه؟ معتبر. وفي حاجه اسمها اكراه غير معتبر. ايه الاكراه المعتبر؟ ان تبقى الشروط موجوده وتكون الحاجه اللي بيهددوني بيها حاجه كبيره، ها، مش حاجه خايبه. يعني هم قالوا لسيدنا صهيب الرومي هناخد فلوسك لو عاوز تهاجر. كلمة هناخد فلوسك دي حاجة كبيرة ولا حاجة صغيرة؟ كبيرة، كبيرة. لكن بيقول لك هياخد منك ربع جنيه ولا نص جنيه. لو خطبت جمعة هتيجي تقعد عندنا ربع ساعة ولا نص ساعة، ها؟ او انت عارف ان هم بيقولوا كلام في الفاضي، في الفاضي. زي الاب اللي بيقول لابنه لو ما جبتش الواجب اولع فيك. هو يولع فيك؟ والواد عارف ان هو عمره ما يولع فيه، صح ولا لا؟ فانت عندك غلب الظن ان هم بايه؟ بيهت وخلاص. يعني معلش يا بهرتل مش هيعمل حاجه. ما انا عارف خلاص. مثلا رحت السجن مره قبل كده مفيش جديد يعني، ها؟ لا، افرض انت عارف لو كده، لو الاكراه معتبر نقول يجوز لهذا الشخص المحتسب ان ياخذ بالرخصه ويجوز له ان هو ياخذ بالايه؟ بالعزيمه. ايهما افضل؟ خد بالعزيمه.
انتوا معايا كده؟ لو شروط الإكراه دي اتحققت والحاجة اللي بيكرهوا بيها فعلا حاجة كبيرة، إكراه معتبر، يبقى الشخص ما بين حاجتين، يا رخصة يا إيه؟ أيهما أفضل؟ الإيه؟ العزيمة. خلاص كده؟ طبعا في تفاصيل تانية في الإكراه، بس أنا بحاول أبسط لك المسائل. يبقى أي شخص فيك يتعرض، أي فينا شخص يتعرض لضغط ما يحسبهاش من عند نفسه. ها؟ يعني إيه؟ العلماء بيقولوا في الإكراه، ركزوا في الكلام الحلو ده، هناك حد أعلى، اكتبوا الكلام ده، خلاصة الإكراه، هناك حد أعلى يجب اعتباره، وهناك حد أدنى يجب إهداره، وهناك حد وسط محل اجتهاد. انتوا ما انتوش فاهمين حاجة صح؟ دي خلاصة موضوع الإكراه. هناك حد أعلى يجب اعتباره، يعني بيقول هنقتلك، هنسجنك، هنضربك، هناخد مالك، هنضرك في أولادك. ده حد إيه؟ حد إيه؟ أعلى. يعني إيه يجب اعتباره؟ يعني الشخص فيه يا رخصة يا عزيم. ما تجيش واحد يقول لي لا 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 ده كلام مش معتبر، ده لازم نقابل الرصاص بصدر عالي. ده فين في الدين دي بقى؟ ده احنا لازم نواجه. ما انتش قادر. لا ده حد أعلى يجب اعتباره. طب الحل ما بين رخصة وعزيمة، الأفضل العزيمة. طب لو الشخص خد بالرخصة يبقى مخطئ ولا مش مخطئ؟ فاكرين حديث أفضل الجهاد؟ أفضل الجهاد ده رخصة ولا عزيمة؟ ها؟ عزيمة. عزيمة يا جماعة. يعني مستحب ولا واجب؟ مستحب. انت عاوز تاخد بيه خد بيه. أما أنا ربنا أوجبه عليا ولا ده حثني عليه؟ ده حثني. كمان لو خدت بالرخصة أبقى آثم؟ لما بقاش آثم. انتوا فهمتوا كده؟ ليه؟ لأن أنا هنكر منكر هيترتب على إنكار المنكر ده إن الظالم ده هيأذيني. بس أذى معتبر ولا غير معتبر؟ يعني امتى بنتكلم في الرخصة والعزيمة؟ إن يكون الضرر أو الإكراه أو الأذى أذى إيه؟ معتبر. خلاص كده؟ ده اسمه حد أعلى. وهناك حد أدنى يجب إهداره. إن الملتحي هيشوف البطاقة بتاعته وهو معدي من على الكمين مثلا، فعلشان هو ما يعرضش نفسه للكلام ده يقوم حلق لحيته. طب ما هو يا ابني، ما هو انت ممكن بطاقتك دي تتشاف لأتفه من ذلك بكثير. بل الكمين لما بيوقف الناس 2 بالليل ولا 3 بالليل بياخد بطاقة الملتحي بس ولا بيلم بطاقة الناس كلها؟ ده اسمه حد ايه ده؟ ده اسمه حد أدنى يجب ايه؟ إهداره. وهناك بقى حد وسط، لا احنا عارفين نقول ان هو حد أعلى ولا احنا عارفين نقول ان هو حد ايه؟ أدنى. طب الحل، انت بتستفتي عالم وهو اللي بيقدر لك. ده بنقول بحل اجتهاد. ممكن تسألني اقول لك ما يجوز، تسأل واحد تاني يقوم يقول لك ايه؟ يجوز، لان ده محل ايه؟ محل اجتهاد. فهمتوا حاجة كده؟ ماشي. العدالة. العدالة يعني انا هنا هتكلم عن مين بقى؟ انا بقول يشترط في المحتسب ان يكون عدلا. يبقى هتكلم عن مين؟ عن اللي ضده، عن اللي هو مين؟ الفاسق. واحد بيرتكب منكر، ينفع ينكر المنكر ولا عشان هو بيرتكب المنكر ما يفتحش بقه؟ وربنا قال أتأمرون الناس بالبر وايه؟ يعني الوقت انا بكلمك على 2 بيشربوا سجاير سوا. الحكم هنا حاجتين، ان هم غير ان هم آثمون بشرب السجاير او بسماع الاغاني او في نفس الوقت هم آثمون اسم تاني. عارفين هو ايه؟ ان هم ما انكروش على بعض. هل ده شرط ولا ما هو الشرط؟ هو ده اللي احنا بنناقشه. يعني يجب على الفاسق اللي بيرتكب منكر ظاهر يجب عليه الانكار ولا ما يجبش؟ يجب، لان الرسول صلى الله عليه وسلم قال من راى منكم لا فرقت ما بين دوت ولا دوت. فالان هو داخل في عموم الخطاب ولا مش داخل؟ داخل. على فكره حديث من راى منكم ده حديث عام، كل الاحكام طالعه منه في الباب ده. يعني انت عاوز تقول لي النهارده ان فاعل المنكرات يجب عليهم الامر والنهي؟ نعم. هتقول لي ليه كمان؟ اقول لك والله هو الان مرتكب معصيتين، صح؟ معصيه المنكر ومعصيه ايه؟ على المنكر. هل علشان ارتكب معصيه نقول له ما تعملش الطاعه الثانيه؟
ما هو ده الكلام اللي بيتقال اهو. طب هو مرتكب منكر، طب خليه منكر واحد بدل ما يكون ايه؟ تقول لي يا عم الشيخ انا متصور يكون بيشرب سجاير ويقول للناس ما تشربوش، ده كل عيال الصياع بيعملوها، صح ولا لا؟ لما يجي واحد صغير كده صياع صغير ينضم للقافله يقول له ايه؟ يقول له يا ابني انا مجرب يا ابني، احنا يعني خلاص عدى، صح ولا لا؟ بيبدا ينصحه ولا بيبداش ينصحه؟ بينصحه. هما طبعا احنا بنقول ده امر واجب، وذلك ابن القيم يقول، عاوز تكتب كلامه: حق على شارب الكؤوس ان يتناكروا على بعضهم فيما بينهم. حق على شارب الكؤوس، الناس اللي بتشرب خمر مع بعضها يجب عليهم ان هم يتناكروا على بعضهم فيما بينهم. هتقول لي طب الوقت انا عندي اشكال، ربنا بيقول اتأمرون الناس بالبر وايه وتنسون انفسكم. هقول لك يا حبيبي الذم في الآية على الامر بالبر على نسيان النفس. ركز معايا، الآية فيها حاجتين، واحد بيفعل المعروف وفي نفس الوقت ناسي نفسه. ربنا بيذم عليهم ان هم بيأمروا الناس بالبر ولا بيذمهم لأنهم نسوا أنفسهم؟ فالذم في الآية متوجه لإيه؟ لنسيان النفس وليس للأمر بالإيه؟ بالمعروف. فهمت حاجة؟ ماشي. بعض العلماء بيقول لا، الفاسق ده كلامه مش مقبول، وفسقه هيبقى سبيل صد عن الناس تستجيب له، وده كلام وجيه برضه. واحد يطلع على المنبر وبينزل من على المنبر ويقوم ضارب كرسي حجر قدام الجامع، ولما يجي حد يكلمه يقول له خذ بكلامي ولا تأخذ بإيه؟ بأفعالي. ده فعلا في حق تصد من الناس تتقبل منه ولا لا؟ هبقى اسمعك بقول ايه ده يا عم؟ يا عم ينصح نفسه، صح؟ هو بكلامنا احنا. ففعلا ممكن يكون ارتكاب المنكرات الظاهرة سبيل صد عن الدعوة ولا لا؟ فده كلام وجيه، بس احنا بنقول هو يجب عليه ويكون أثم في ذلك. خلاص كده؟ طب لو فعل يبقى هو نجا من منكرين، نجا من معصيتين، وارتكب ايه؟ معصية واحدة، وليس في ارتكابه معصية حجة ان هو يرتكب بقية المعاصي. فهمتوا حاجة؟ طيب التولية لا يشترط العدالة، صحيح، جزاك الله خيرا، لا يشترط العدالة، بس انا بذكر العلماء قالوه وبرجح في الاخر. يعني الان الاسلام شرط ولا مش شرط؟ شرط. التكليف شرط ولا مش شرط؟ شرط. العلم شرط ولا مش شرط؟ شرط. القدرة شرط. لكن العدالة ليست شرطا على الراجح من اقوال اهل العلم. يعني الشروط ديت 4 متفق عليه و2 مختلف فيه. اخر شرط عندي التولية. ما انتش فاهم كلمة التولية، وممكن الاخوات ما يكونوش فاهمينها. التولية يعني في امام شرعي موجود في الدولة بيقول دول هيئة الامر بالمعروف والنهي عن المنكر، دول مأذون لهم، غير دول ما ينكروش. فالتولية اللي انا بتكلم عنها بالبلدي كده ختم النسر، يعني مصرح لك تقول قول، ما انتش مصرح لك ما تقولش. البعض بقى بيقول كده في الزمان ده النهارده. طب انتوا رأيكم ايه؟ والله احنا في الانكار باليد فعلا محتاجين لايه؟ مش هقول لإذن، لا، لمراعاة المصالح والايه والمفاسد، لان الشرطة هي اللي لها الهيبة في نفوس الناس. انا لما اشوف الناس بتفعل منكر النهارده وانا مش مكلف من قبل الدولة كجهاز دولة، لو جيت اقول لحد وانكرت عليه بايده هيرد عليا وهتبقى معارك وشجار، تبقى مفسده. لكن لو ده من قبل الدولة هيبقى معروف ان ده بيمثل الايه؟ الدولة. عندنا هنا بقى المداخله بلغوا جدا في الموضوع ده، وقال لك طالما النهارده الدعوة السلفية او الاخوان او اي جماعة اسلامية مش مرضى عنها من قبل الدولة، لا يجوز لهم ان هم يخطبوا ولا يقولوا دروس ولا يعملوا معسكرات ولا يربوا شباب، ولو شفت اي منكر قدامك ما تتكلمش. ليه حضرتك؟ علشان انت لست مصرح لك من قبل الامام، والموضوع ده خاص بالامام واللي يأذن له. هنقول له طب افرض الامام ده فسق، يعني الامام ده لو فعلا بيطبق الشرع انا هعمل ايه؟ خلاص، لان هو كده كده فرض الكفاءة كفاء عني، صح؟ كلف ناس تنكر. طب افرض الامام ده بقى فاسق او ظالم او ماهوش امام اصلا، ملوش دعوه بالقصه دي خالص، نسيب المنكرات؟ لا، ما نسيبهاش، لان الرسول صلى الله عليه وسلم قال من راى منكم ايه؟ منكرا. واكثر دليل عندنا افضل الجهاد كلمه حق عند سلطان ايه؟ جائر. ما هو الحديث ده معناه ايه؟ ان الامام نفسه ارتكب منكر،
طب وظيفتك انت تجاه المنكر اللي عند الامام ده تعمل فيه ايه؟ تقول له بعد اذنك ائذن لي انكر عليك. طب ماليش اذن. ده فهم مغلوط في الدين، صح؟ يعني انا مش هقول لك بقى الناس العاديه ارتكبت المنكر، لا، ده الامام نفسه اللي ارتكب المنكر. انا كشخص واجبي ايه؟ انكر عليه. لو انت النهارده هتقول لي لابد يكون مأذون لك، ها؟ يعني كأنك بالضبط بتقول لازم الامام يأذن لك عشان تنكر عليه. طب بالله عليك الامام النهارده اللي بيرتكب المنكر ده هيأذن لحد ان هو ينكر عليه ولا مش هيأذن؟ ده زي ما بيقولوا كده المداخله دول نازلين من السما ان هم يقولوا للناس كلها ما حدش يتكلم الا اذا الامام ايه؟ طب اصرف فين حديث من رأى ايه؟ منكم. نعم، ما انا بقول لك اهو ده فهم مغلوط للدين وفهم مغلوط لحديث افضل الجهاد كلمه حق ايه؟ ازاي؟ ما هو ده رجل قام الى امام جائر فامره ونهاه فقتله. فاكتب عند حضرتك الاذن غير مشترط بالاجماع، وهذا الاجماع نقل الجويني عن الصدر الاول من الصحابه انهم كانوا ينكرون بالرغم انهم غير مكلفين من قبل الدوله. وعندنا في ذلك حديث واضح جدا هو حديث سيدنا أبو سعيد الخدري مع مروان بن الحكم. لما مروان حب يغير الناس ما كانوش بيسمعوهم في خطبة العيد فافتكس افتكاسة كده، قال لك بص أنا عشان الناس تسمعني أعمل إيه؟ أخطب الأول. يعني الناس جاية تصلي هيحضروا الصلاة زي ما بيحصل النهارده قوموا إيه؟ كتين على البيوت، صح ولا لا؟ فهو عشان يخلوهم يسمعوه وهم مش عايزين يسمعوه بسبب ظلمهم قال لك إيه؟ فكرة كويسة إن أنا أعمل إيه؟ أخطب الأول ثم صلي. طب هم هيقولوا لك على الصلاه، هم يتلسوا اول مره وبعد كده هيعملوا ايه؟ هيبقوا عارفين انت بتصلي الاول ولا بتخطب الاول. زي ما انت بتيجي تخطب النهارده الجامع بتلاقي صف واحد موجود واول ما تقول في الخطبه اقول قولي هذا واستغفر لكم تجد الجامع ايه؟ امتلس. ليه؟ لانه عامل ايه؟ وذاك الاخوه يقوم خاطب ربع ساعه يقول اقول قولي هذا يقوم الجامع مملي، يقوم خبط ساعه الا ربع يطلعوا بقى يعملوه. يا عم انت ما تخليك ماشي هتخالف السنه عشان الناس تسمع، ما تعمل زي ما النبي صلى الله عليه وسلم عمل. خدت بالك؟ فهو اخترع الاختراع ده. طب ده الامام بيبدع بيجيب جديد في الدين. يعني الامام ارتكب منكر الصحابه عملوا معاه ايه؟ حديث في مسلم ان ابو سعيد الخدري انكر عليه شخصيا. طب ابو سعيد الخدري كان واخد اذن منه ولا ما كانش واخد؟ مستحيل يا ابني قضيه الاذن دي بالطريقه دي. فالصحيح ان ذلك غير مشترط. يبقى انا النهارده كلمتك على كام شرط في المحتسب يا جماعه؟ 6: الاسلام والتكليف والعلم والقدرة والعدالة والتولية. حد عنده إشكال في اللي قلته ده؟ الحمد لله. المحتسب عليه قول يا شيخ. أنكر على مروان بن الحكم. كده احنا بفضل الله انتهينا من الركن الثاني ألا وهو شروط المحتسب. لسه لي ركنين أسهل ركنين في الموضوع كله. افتكروا كده اللي قلته المرة السابقة، أنا قلت لكم هتكلم على مين في المحتسب عليه؟ هتكلم عن 6 أفراد: الكافر، الصبي، المجنون، الحاكم، الحيوان، الوالدين. دول أصناف من المحتسب عليهم. عاوزين نتكلم على كل صنف. ازيك يا عوضي؟ انت فين النهارده؟ ألف سلامة. فاتك الفول والطعمية بس ده اللي زعلان عليك فيه. المحتسب عليه سواء رجال أو نساء. عاوزين نتكلم على أصناف من المحتسب عليهم. أول صنف الكافر. انت خصته ليه؟ أيوة، ما هو انت في نصراني قاعد قدامك في القطر بيشرب سجاير ولقيته عامل صليب على ايده. انت دلوقتي ما بين مشكلتين. اول حاجة اللي هو ايه؟ نصراني غير مسلم. ثانيا ان هو بيعمل ايه؟ فانت اما تقول والله اصلا كده كده هو كافر فالمعصية اللي بيرتكبها دي ما هيش فرقة كتير، فانا لو هتكلم معاه اتكلم في المنكر الكبير وما اجيبش سيرة الموضوع ده. او تقول لا زي ما احنا قلنا في اول الدرس ان هو هيحاسب على المعصية دي ولا مش هيحاسب عليها، بالرغم ان هو كافر والذين كفروا وايه وصدوا عن سبيل الله. بما ان بقى ان هو يحاسب عليها، لا لازم من باب الامر بالمعروف والنهي عن المنكر ان انا احميه من الايه، حتى لو هو ايه، يعني اذا كان هو هيعذب عذاب فوق العذاب انا كواجب شرعي تجاهه اخليه يعذب ايه
عذاب واحد وخفف عنه من العذاب. ده اولا. ثانيا النقطه الاخطر، ده منكر ولا مش منكر؟ منكر. والرسول صلى الله عليه وسلم قال من راى منكم ايه؟ فهل يحتسب على الكافر ام لا يحتسب؟ يحتسب على الكافر. هتقول لي يحتسب عليه ليه؟ اقول لك لمسالتين. المساله الاولى ان احنا رجحنا ان هو ايه؟ هيعاقب على فعل المنكر بغير الكفر، وجبنا الايه صح كده. رقم 2 ان ده ايه؟ منكر. يعني هاب ان واحد قال لك يا عم انا مش مقتنع ان دي معصيه في حقه، هقول لك يبقى ان ده ايه؟ منكر. والرسول صلى الله عليه وسلم قال من راى منكم ايه؟ منكرا. يعني انت الان بغض النظر بقى الكافر ده هيعاقب ولا مش هيعاقب، معصيه ولا مش معصيه، انا رمضان المسلم شفت ايه؟ منكر. ماليش دعوه بقى من اللي عمله، بس هو في النهايه في ايه؟ والكلام ده هيفيدنا جدا وانا بتكلم على الصبي والمجنون. صبي بيشرب سيجاره، معلش انا مركز على السجاير والاغاني لانها هي اكثر المعاصي المنتشره، بس ما تفهمش مني ان هي دي ايه؟ هي دي المعاصي فقط. لكن انت لقيت النهارده طفل بيفعل منكر او مجنون مع ازازه خمره، ماشي في الشارع، هجيب لك بلاش مع ازازه خمره، مجنون بيزقل الناس بالطوب، ده منكر ولا مش منكر؟ ها؟ ده منكر عظيم جدا، ده طوبة عامة زي ما بيقولوا. السؤال الآن، هل يحتسب عليهم بالرغم ان هم مش مكلفين ولا ما يحتسبش؟ ايه رأيكم؟ ها، هو مش مكلف ولا هيعاقب، يحتسب ولا ما يحتسبش؟ يحتسب. ليه؟ يبقى انت هنا فهمت كلام جميل. ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال من رأى منكم معصية ولا من رأى منكم منكر؟ في فرق بين المعصية والمنكر. ده منكر رغم ان الشخص ماهوش عاصي لانه مش مكلف. فالصبي اللي بيشرب السيجاره ده دي منكر ولا معصيه؟ لا منكر بس ماهوش معصيه، يعني ماهوش عصى الله لانه غير مكلف مش هيحاسب. فاحنا بنفرق ما بين الايه؟ المنكر والمعصيه. دايره المنكر الاوسع ولا دايره المعاصي؟ لا المنكر الاوسع، ده منكرات زي كلب بيضرب قطه هجيبها دلوقتي، ده ممكن ما يحاسبش عند ربنا، بس ده منكر ولا غير منكر؟ منكر. ليه؟ ده الرسول صلى الله عليه وسلم نفسه قال يقتص من الشاة الايه؟ الجلحاء، من الجلحاء من القرناء للجلحاء، يقتص دي معناه يعني، فده منكرات. انا النهارده لقيت قطيع غنم نزل ارض واحد بدمرها، بغض النظر الغنم ده هيتحاسب ولا مش هيتحاسب، في منكر ولا ما فيش؟ في منكر. ايه المنكر ده؟ حق انسان مسلم موجود بينتهك الان. فانا عاوزك تفرق بين المنكرات والمعاصي. ومن ثم الصبي والمجنون لو هتكتب عند حضرتك يحتسب عليهم، لان هذه منكرات، والنبي صلى الله عليه وسلم قال من راى منكم ايه؟ منكرا، بغض النظر ان هي معصيه في حقهم او ايه؟ او غير معصيه. فهمت حاجه؟ طب انت عديت على عيال بيلعبوا بيلي، ايه رايك يا عمرو نعمل معاهم ايه؟ تلعب معاهم؟ يا ناسي قول يا غالي، تحب تهزر؟ قول بقى. انت حضرت الكلام ده معايا 100,000 مره قبل كده. لو عديتوا يا جماعه على شباب بيلعبوا بيلي، ايه رايكم في الموضوع ده؟ تنكر؟ ايوه، ده اول سؤال. شفت بقى؟ عشان اكد لك ان انت ممكن تكون جاهل في بعض المسائل. انت هتكتشف نفسك الان كمحتسب من انهي نوع؟ من العالم ولا من طالب العلم المميز ولا من العامي؟ شوف نفسك انت. قول يا شيخ احمد، لو عديت على عيال بيلعبوا بيلي هتعمل ايه؟ يعني ايه في الاخر؟ انت بس سرحت بيا، انت كده بالدراسات عاوز كلام هنا في المسجد زوين. هتعمل ايه حضرتك؟ اول نقطه زي ما عمرو بيقول كده، لازم انا ابقى عارف اصلا اللعبه دي حكمها ايه؟ حلال ولا لو حرام؟ لو هي حرام منكر، يعني هي في حقهم مش منكر، بس هتبقى هي ايه؟ يعني مش معصيه، مش في حقهم معصيه، بس هي ايه؟ ممكن هتنكر. لو هي اصلا اللعبه دي مفيش فيها حاجه يبقى كأني ما شفتش حاجه، بل ممكن اشجعهم. يبقى انت هنا محتاج تعرف حكم الالعاب دي، حكم النوع ده من الالعاب. وانا اكتشف ان ممكن يبقى في خلاف، ان البعض بيقيسوا على الرمي ويجوز فيه اخذ العوض، والبعض ما بيقيسوش على الرمي، يقول له العب بس من غير ما تاخد البلي بتاع صاحبك، وده مستحيل طبعا. يعني هو بيلعب اصلا عشان ياخد ايه؟ انتوا مش فاهمين صح؟ ده مش موضوعنا يا جماعه. خلاف معتبر. ما هو انت لازم تبقى زي ما قلت لك، انت هتصنفها ايه بالضبط؟ ما هو انت مش هتنكر. افرض انت حضرتك
ان الخلاف السائغ ده عندك ان ده مش من ضمن الرمي، هتنصحه حتى لو مش هتنكر عليه زي ما قلت قبل كده، وهجيبها كمان شويه. الغرض المقصود يبقى انت تبين لك من المثال البسيط جدا اللي انت ممكن تشوفه قدام عينيك ده ان انت كقضيه المحتسب محتاج تتعلم حاجه، وكمحتسب عليهم محتاج تتعلم مساله اخرى. بس اللي انا عاوز افيده هنا ان الصبي والمجنون حتى لو يفعلوا اشياء منكرات لا تعد في حقهم معاصي، تنكر ام لا تنكر؟ تنكر من باب من راى منكم ايه؟ منكرا. خلاص كده هتستفيدوا انتوا هنا فايده جميله جدا، الا وهي ان الشرع حريص ان المنكر ما يوجدش في المجتمع، حتى لو اللي هيعمله مش هيتعاقب عليه عند ربنا. انت فهمت دي؟ يعني الشرع حريص ان المنكر يزول بغض النظر حتى لو اللي عامله مش مكلف. انتوا فاهمين؟ ما ينفعش المجنون يبقى شايل خمره، ما ينفعش الخمره تمشي في الشارع كده، ها؟ ما ينفعش عايز يشرب سيجاره، بغض النظر هو مش هيتحاسب عند ربنا لانه لسه الكتاب لم يكتب عليه بعد. بس ما ينفعش المنكرات دي تبقى ايه؟ حتى بقى الحيوان، وانا ضربت مثال بالحيوان، هل ينكر على الحيوان ام لا؟ اكتب عند حضرتك لو تعلق به حق لآدمي او حق لحيوان محترم، هل ينكر على الحيوان؟ ينكر على الحيوان بمنعه، يعني تمنعه. طبعا الحيوان انا قلت لكم درجات انكار المنكر، مش هننكر عليه بالايه؟ بالتعرف والتعريف والوعظ والارشاد والتخويف والتهديد بالعقوبه، لا ده انت هتنتقل مباشره لانهي درجه؟ للتعرض للايه؟ لفاعل المنكر اللي هي اخر حاجه خالص، لان هو لا يفهم هذا الكلام كله. خلاص كده هتنكر ولا مش هتنكر عليه؟ بقول لو تعلق به حق ادمي او حيوان محترم. يعني انا النهارده شفت حصان او حمار او اعزكم الله انطلق زي ما بيقولوا في الفلاحين، الهواء صفر في ودانه فماشي بيدوس اي حاجه في سكته، خلاص منكر عظيم، ممكن يقابل انسان يدوسه، يقابل طفل يدمره يخش، خلاص كده ده منكر. لو انا قادر، يعني لو انا من اهل المقدره في هذا الاتجاه سواء بنفسي، طبعا انت ممكن ما تكونش قادر بنفسك، لكن لازم أن تتعاون مع جميع الناس ان احنا نحاول نفضل، يعني نحاول نوقف، بتحصل وبيحصل لها كوارث. هنا لازم يبقى لك اجراء سواء بنفسك، لو انت في ناس متخصصه لهم تعامل معين معاك هيعرف يسيطر على الحصان ده، يسيطر على الحيوان ده، او تتعاون مع غيرك ان انت توقف المنكر ما يحصل ده، ان ممكن مصيبه تحصل. اجيب لك مثال اسهل شويه، زي ما ذكرت انا قطيع غنم نفش كما ورد في الايه في حرث احد الناس، لا ده انت يجب عليك شرعا ان انت تعمل ايه؟ ان تمنع هذا لان ده هيدمر. طبعا لو انت ما عندكش معلومات ممكن تسال، بمعنى ان ممكن يكون ده متاجر او خلافه، لكن بتبقى في صور ظاهره. يبقى ده لو تعلق به حق ادمي او حيوان محترم. افهم من كلامك ان في حيوان غير ايه؟ صح؟ ايه الحيوان غير محترم؟ اللي الشرع لم يحترمه، سواء امرك بقتله او حبذ انت ما تتعاملش معاه. يعني قط يضرب ثعبانا، الثعبان ده حيوان محترم ولا غير محترم؟ غير محترم، لانه الغير محترم ده الضار. ابسط مثال، قطه بتجري ورا فار، ده ايه بقى؟ لا ده انت تحثه على ذلك، تهيئ له الظروف. ليه؟ لان الشرع امر بقتل الفواسق دي اللي هي الاشياء الايه؟ الضار. لكن كلب يعتدي على قطه، لا القطه ده حيوان ايه؟ محترم، وهي بتستغيث. بالمناسبه انت بتشوف الصوره، فانت واجب عليك في اللحظه اللي متعلق بها حق، وده منكر في الحقيقه، بغض النظر زي ما قلت لك سواء ده هيعاقب عند الله ام لا يعاقب، تمنع هذا المنكر. خلاص كده؟ فهينكر على الحيوان في حاله لو هيفوت في ذلك حق انسان ادمي او حيوان محترم. طيب الحاكم، وكما قلت لكم اكتر مره، يعني السياق بتاع الحاكم والحيوان ده ملوش اي اعتبار بالنسبه لي خالص، انا بسرد بس البعض يعني الحاكم هل ينكر عليه ام لا؟ اكتب عند حضرتك. وانا على راسه ريشه، ما هو لازم ينكر عليه، ما فيش فيها خلاف. بس البعض بيتصور هو الحاكم ده يعني مخلوق فضائي، كائن فضائي، لا هو الحاكم ده بشر من ضمن البشر وينكر عليه. بس المعركه مش في الانكار عليه، المعركه فين يا جماعه؟ هل ينكر عليه سرا ام جهرا؟ اكتب دي بقى، هل ينكر على الحكام سرا ام جهرا؟ طبعا دي معركه مع الطار المدخلي، ان هو عنده دايما الانكار على الحكام لا يكون الا ايه؟ سرا. وجماعه بتوع الخوارج واتباعهم من الافكار الموجوده لا ينكر على الحكام الا ايه؟ جهرا علنا. احنا عندنا اكتب عند حضرتك اذا كانت المعاصي معاصي جهريه بين قوسين كده تتعلق بالامه
ينكر عليه جهرا، يعني مش مشكلته. مثال: رجل ترك الجهاد في سبيل الله. الآن المعصية دي ضررها متعدي ولا خاص؟ متعدي، ده على الأمة. رجل يحكم بغير ما أنزل الله. طب هو بيزني، الزنا ده معصية خاصة ولا متعدية؟ خاصة، يعني هو كده ضر مين؟ ضر نفسه، فدي اسمها معصية ايه؟ سرية خاصة. أما أنه يحكم بغير ما أنزل الله دي خاصة بيه ولا خاصة بالأمة كلها؟ فالمعاصي الجهرية المتعلقة بالأمة ينكر فيها جهرا. دليلك أبو سعيد مع مروان، واضحة جدا. ليه؟ ده أنكر عليهم العيد، وفي حاجة أكتر من كده جهرا؟ ده المسلمين كلهم موجودين. طب ليه أبو سعيد أنكر على مروان؟ ليه؟ لأن المعصية بتاعت مروان دي خاصة ولا متعدية؟ سرية ولا عامة؟ متعلقة بيه ولا متعلقة بالأمة؟ متعلقة بالأمة، ينكر عليه جهرا. طب افرض المعاصي معاصي سرية، الإنكار يكون فيها سرا ويستوي في ذلك الحاكم وغير الحاكم. هو لو إنسان بيعمل معصية سرية تنكر عليه جهرا؟ ولا زي ما بيقولوا في الشعر المشهور: تعمدني إيه؟ بالنصيحة في الإيه؟ ده عشان ما تفضحوش فلو المعصية معصية سرية ينكر عليه سرا ويستوي في ذلك الحاكم وغير الحاكم. الوالدين آخر نوع من المحتسب عليه. غير متعدي، ظهر وغير متعدي. زي يعني مثلا هو بيعمل هو حاجه جنب قدام الناس ما زي ما قلنا هو هيستوي في ذلك شأنه شأن أي إنسان عادي. يعني هو مثلا طلع على الهواء بيشرب خمر. لا، هنا بقى ده راجل إمام قائد الأمة، فده رأسه بيقتدى به، فمن باب المصلحة والمفسدة هنا. وهي عموما الأمر ده كله أصلا بيخضع للمصالح والإيه؟ والمفاسد، بس من باب المصلحة هنا. مثال: بوتفليقة ده بتاع الجزائر، هو مات صح؟ ولا موجود؟ ولا اللي قبله كان مين؟ اللي قبله كان مين؟ في واحد منهم، انا مش فاكر، يا بوتفليقة يا غيره، يعني كان بيطلع في رمضان ويشرب ميه في القناه في الفضائيات. خدت بالك؟ لا، هو دي معصيه خاصه به هو، بس في الحقيقه دي يعني ممكن تصل كمان لدرجات الاستحلال، يعني انت تطلع خلاص كده، فالامر بيخضع فيها للمصلحه والمفسده، والنهايه بنشوف في ضرر هيعود على الامه، يبقى لازم ننكر عشان الامه ما تضلش. مفيش ضرر يبقى النصيحه في السر. خلاص. الوالدين، انت جبت الوالدين ليه؟ هم يعني في فرق بينهم وبين غيرهم؟ ان احنا اخرنا مع الوالدين لحد المرحله الخامسه بس، مفيش باليد خالص. طب ليه كده؟ مش احنا قلنا درجات انكار المنكر؟ تعرف وتعريف ووعظ وارشاد وتهديد بعقوبه وبعد كده التعرض للمنكر دون فاعله والتعرض لفعل المنكر. الشرع هنا حثك على بر الوالدين، فانت بين حاجتين دلوقتي: تمنع ابوك بالقوه ولا تبره؟ تعارض الادله دي قال لك لا، انت هتقتصر في الانكار على الوالدين لدرجه الايه؟ اللسان فقط، مفيش يد. طب ليه؟ عشان ما ننافيش الاحسان، عشان ما ننافيش البر. دليلك سلام عليك، صح كده؟ قال له ايه؟ رغم ان هو كان بيهدده ان هو ايه؟ يقتله. اراغب انت ايه عن الهتك يا ابراهيم؟ لايه؟ لارجمنك، لان لم تنتهي لايه؟ لارجمنك. فقام قال له ايه؟ فانت الوالدين، انا بقول الكلام ده عشان الاخوه اللي بتلتزم جدد والتلفزيون شغال في البيت وبيذيع حاجات مش مظبوطه والبيت كله مش ملتزم، فهو راسه 1000 سيف يكسر التلفزيون على دماغ صحابه. ليه؟ عشان بينكر منكر. ايوه، بس انت في تعارض هنا موجود، في سلطان في البيت اللي هو والديه. طب ينفع ان انا افسده سرا؟ بس من غير مفاسد. تبقى ما حدش موجود، تحط عليه شويه ميه يقوم ضارب ويصلحوه تاني عادي، مفيش مشكله، بس انت بتعمل اللي عليك. لكن ما ينفعش هنا التعارض في الانكار باليد. يعني ممكن اخد مثلا علبه السجاير او مدمره من غير ما حد يحس، والله كده سرا. انت كده لو انت مركز انت كده تعرضت للمنكر دون ايه؟ يبقى اللي احنا هنقطع بيه مفيش تعرض لفعل الايه؟ في الوالدين، عشان ده بيتعارض مع ايه؟ مع الوالدين، مع بر الوالدين. طب هل بقى انه يتعرض للمنكر دون فاعله؟ لازم أن تقدر فيها المصالح والايه؟ والمفاسد. انا كده خلصت الركن الثالث. وانا الوحيد بس اللي هنزل المسجد. والدك يعني؟ ماشي، هو ده خلي بالك بيتدخل فيه اشياء كتيره برضه، يعني ايه؟
هنا دايما صوره انت تذكرها دي يا عمرو، مساله ان واحد رايح يقتل واحد او يفعل فاحشه بواحده والناس تنكر عليه بالايد، ده اصلا مساله ليس فيها مفاسد حتى في الشخص العادي. يعني دايما احنا بنيجي نتكلم في الانكار باليد بنربطه دوما بالايه؟ بالمصلحه والايه؟ والمفسده. فهنا ده امر متقبل، ان هو ابنه الكبير وبيحوش عشان ما نخشش في مشكله فبيحوش ابوه، لكن افرض هو ما رضاش تقوم واخده بالقلم. هو مش الاب بيعمل كده؟ الاب بيعمل كده ولا لا؟ يعني لو الابن هو اللي بيتهجم والواد مش عاوز يرجع ورا، ابوه عامل ايه؟ بيقوم لاسعه قلم، صح؟ ويا ابني كذا واعمل كذا. طب ده لانه منكر ومن حقه، صح؟ بيتعرض لفعل منكر. هل ده مقبول من الابن مع الولد؟ لا، قلنا في ادله في الشرع بتمنعك بسبب ادله ايه؟ بر الوالدين. خلاص كده يبقى اتكلمنا كده عن انواع المحتسب عليهم. اخر حاجه بقى في اخر 5 دقائق دول ماده الحسبه. المعروف كل ما عرفه الشرع، والمنكر كل ما انكره الشرع. انا هنا بحدد لك ايه هو المعروف ايه هو المنكر، عشان مش الناس تعمل عادات معينه منكرات ويقول لك ايه؟ عاده. ايوه، ما احنا العاده عندنا مقبوله ما لم ايه؟ تخالف الشرع. عادات الناس اجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه اباءنا. مش هم كانوا بيقولوا سيدنا موسى كده؟ وانت جاي عشان تغير العادات والتقاليد؟ فاحنا العادات عندنا المعروف يا جماعه ما بنعرفوش من الناس، المعروف بنعرفه منين؟ فلو الشرع قال ده معروف يبقى ده معروف. طب لو الشرع قال ده منكر يبقى ده منكر. طب الشرع اللي قال لك ده معروف ولا ده منكر؟ يبقى الشرع سكت عنه، يبقى مسكوت عنه مباح. فهمتوا حاجه ولا لا؟ فانت الشرع ما امرتكم بامر فاتمروه وما نهيتكم عن نهي فانتهوا عنه، وما سكت عنه ده في النص خلاص هو سكت. فالشرع لو قال لك ده معروف وده معروف، طب ده منكر يبقى ده منكر. يبقى انا هنا بقول ان المعروف والمنكر ما بنعرفوش عن طريق عادات الناس، لان بعض الناس بيتحول في حقهم المنكرات لعادات، تيجي تنكرها يقول لك يا عم ده سلو البلد كده. ايوه، ما هو السلو ده ممكن اخد بيه في الجواز عادي لانه ما بيخالفش الشرع. الشرع ما قاليش تاخد 100 جنيه بتاع ده، تجيب 100 جرام ذهب ب 30,000 جنيه ولا تجيب 10. الشرع عمل ايه؟ سابها باحوال الناس. فواحد عاوز يجيب بمليون جنيه ده ما يجيب، واحد تاني عاوز يجيب ب1000 جنيه. فما تجيش انت تقول له بس انا اتعلمت مع الشيخ رمضان ان ايه؟ السلو ده مش مظبوط. لا، السلو هنا مظبوط. عادات الناس هنا مفيش فيها انكار. امتى احنا بنتكلم في العادات؟ لو ان العاده دي ايه اصلا؟ الشرع قال ده منكر وهي عاده الناس، تبقى ساعتها دي ايه؟ فالعاده محكمه والعرف بنعمل بيه بس ما لم يخالف الايه؟ الشرع. يبقى ده حدود المعروف وده حدود الايه؟ المنكر. العلماء بيقول لك بقى اكتب عند حضرتك يشترط في المنكر 4 شروط سهلين جدا ومش فيهم اي شرح. المنكر 1 يكون منكر ظاهر، 3 حال، 4 غير مختلف فيه خلاف سائغ. اول شرط في المنكر يكون منكر. ايه كان بتقوله ده؟ ايوه يا حبيبي، يعني عاوز اقول لك مش مهم يكون معصيه، واظن انا شرحت دي. اول شرط في المنكر ان يكون ايه؟ منكر، مش شرط يكون ايه؟ معصيه، وانا شرحت دي. يعني الصبي اللي بيفعل المعصيه بيفعل حاجه، هي دي منكر ولا معصيه؟ منكر، مش معصيه. المجنون، الحيوان، دي منكرات ولا معاصي؟ فيشترط في المنكر ان يكون ايه؟ وفي نفس الوقت ما تروحش تنكر حاجه وهي اصلا مش ايه. يعني انت شفت المنظر ده دلوقتي قدامي، المنظر ده ممكن يكون خمره وممكن يكون كولا، صح ولا لا؟ يبقى يشترط في المنكر انت تنكره اصلا انه يكون ايه؟ منكر. نعم. وزي ما قلت لك مثلا قطيع غنم نزل ارض، ما ممكن يكون انا امي مثلا بتأجر الارض اللي عندها ديت لواحد الغنم بينزل ياكل منها كده عادي، فانت ممكن تنجعس وتتنطط علشان خايف على حق الناس وتكتشف ده اصلا في النهايه ده ايه؟ ده مش منكر. فيشترط اول حاجه في المنكر اللي انت هتنكره ان هو يكون ايه؟ منكر، مش شرط يكون معصيه. طب تاني حاجه ظاهر. دي شرط مهم جدا. كنش انت راكب جنب واحد النهارده في الميكروباص وهو حاطط سماعات في ودانه، تقعد تاني كده وتقعد تبص له، ايه يا عم؟ هو الراجل حاطط في ودانه ومفيش صوت طالع، بس انت خلاص جواك بتغلي ان هو بيسمع اغاني. الحمد لله ربنا رحمك، الاغاني مش شغاله عامه. لو هو بيشغل الاغاني وانا وسامعها يبقى ده اسمه منكر ايه؟ ظاهر. شكله كده مش مظبوط، خرب بيت الشغل. ازاي يا ابني؟ ما هو دي مشكله.
لا، انت ربنا قال ولا ايه؟ تجسسوا. النهارده في انواع من الكمبيوترات وغيرها وبرامج ان انت ممكن تخش على كمبيوتر غيرك، صح، وتعرف هو بيشوف ايه، صح ولا لا؟ فيخش عليه ولا ايه، بيسمع والعياذ بالله حاجات مش مظبوطه، ويقول لك ده انا بعمل كده علشان ايه؟ انكر عليه. لا، هو الكلام ده ممكن يستثنى مع الوالد مع ابنه من باب التربيه، لان والده له حق عليه فبيربيه، لكن الطبيعي كده لا، ربنا قال ولا ايه؟ تعرف قصه سيدنا عمر بن الخطاب لما صعد كده ولقى واحد بيسرق، فقال له ازاي كده؟ قال له يا امير المؤمنين ربنا قال ولا ايه؟ دول بقى ايام زمان كان الحراميه عندهم علم شرعي، بيقولوا ولا تجسسوا. طب انت بتقول الكلام ده ليه؟ لان ربنا نهانا اصلا عن الايه؟ دي اسمها ادله متعارضه في الشرع. فالنهارده ما ينفعش زي ما قلت لك ان انت تشك في المنكر. خلاص، انت ما انتش منكر مش ظاهر، يبقى كلمه ظاهر اي بلا تجسس، عشان التجسس حرام. اللي يكون منكر حال، يعني ايه غير حال؟ يعني غير مؤجل. يعني ايه غير مؤجل؟ يعني يكون في اللحظه. يعني ناس بنصوموا نصبه وهيجيبوا رقاصه في الفرح اخر الليل. المنكر الوقتي ولا بالليل؟ المنكر بالليل مش دلوقتي. انا عارف ان هم بينصبوا، بس مش ممكن الجو يشتي، مش ممكن العريس والعروسه يمسكوا في بعض، مش ممكن العيلتين يدبوا شكله، مش ممكن يموتوا. يبقى المنكر ده ما نتمناش كده. بس انا عاوز اقول لحضرتك ان العلماء بيشترطوا ان يكون المنكر ده منكر ايه؟ حال، ما هوش منكر ايه؟ يقول لك اصل كان هيعمل كذا. خلاص، دي لما ربنا الرسول صلى الله عليه وسلم قال من راى منكم ايه؟ منكر. من راى منكم ايه؟ منكر. بعض الناس النهارده يلاقي واحد واقف مع واحده في نص الشارع، ايام زمان بقى ما سمعتش الكلام ده ولسه بالطبع. مين دي؟ يقول له مراتي. يقول له هات البطاقه. انت مالك يا عم؟ ده انا عارف ان هي مش مراته. انت مالك؟ هو انت شرطه؟ انا عارف ان ده. انصحوا. طب لو هي كذا، طب المنظر ده ما ينفعش. حتى لو هي مراتك، الوقفه ديت بتثير الريبه، والرسول صلى الله عليه وسلم قال انها صح، انها صفيه. بس في فرق بين الانكار وبين الايه؟ النصايح. كل وقت يعني ايه؟ فزي ما قلت لك، انت يكون منكر ظاهر ويكون حال غير مؤجل. اخر حاجه بقى غير مختلف فيه خلاف سائغ، واظن انا شرحت ده بالتفصيل، ان ما يكونش المنكر ده زي النهارده الصور الفوتوغرافيه مثلا. والاخوه بتيجي تكلمني في المعسكرات مأزمين، بعض الاخوه ما عادش كان الاول، دلوقتي كله نفسه يتصور. يجي يقول لي الاخوه بتتصور كتير وبتاع. طب هو يا شيخ ده اصلا مساله فيها خلاف سائغ، انا اعمل ايه؟ اقدر احجر عليه؟ انا عن نفسي بأزم وشايف الراجح عندي هي تجوز، بس الاكثار منها الاحتياط اولى. فلما بيجي حد يتصور معايا اقول له بالله عليك عشان خاطر انا بأزم من الموضوع دوت، لان اصلا الراجح عندي ان انا ايه؟ احتاط في القصه دي. ممكن بضغط وكمصلحه دعويه بنميل عشان خاطر اخ ممكن نفسه، خلاص ماشي. لكن انا اقدر انكر على الاخوه في حاجه زي كده ولا ما اقدرش؟ ما اقدرش، لان الخلاف هنا خلاف ايه؟ ناس امام بيقنط في الفجر، ده خلاف سائغ. انا شئت ام ابيت وقفت على شعر راسك، هو خلاف ايه؟ اظن انا شرحت الكلام ده قبل كده. فالمنكر يشترط انه يكون منكر ظاهر بلا تجسس، حال غير مؤجل، غير مختلف في خلاف سائغ. سبحانك اللهم وبحمدك، استغفرك واتوب اليك. الامتحان في الاشاره اتمدد كمان يوم الاثنين القادم. الامتحان هيبقى يوم الاثنين القادم ان شاء الله، تاخدوه وتجيبوه لنا بعد كده. بس تيجوا مذاكرين بقى المره دي. هيدوكم امتحان في فقه الخلاف والامر بالمعروف على مستواي انا. مش سامع. انا ذكرت منها بعض الحاجات وانا بتكلم، اللي هي أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم، أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. يعني أنا جبتها في السياق، أنا فاكرها بس جبتها في السياق. معلش لأن قطعت مني.